هذه لا دوزيام بارتي من هذا. غادي نشوفوا دابا جيسكا مانتونون شنو عندنا. المهم درنا دابا هذا تريونغل ايطوال. دابا غنديروا ايطوال ايطوال تريونغل. ايطوال تريونغل راه عندكم في هذا ليكزارسيس هذا راه عندكم ايطوال تريونغل جوج ديال لي ترانسفورماتور. المهم باش ولكن غادي نخدموا هذا بعدا هو الاول باش نبينوا فيه لا ميثود حتى هو ايطوال تريونغل باش نبينوا فيه لا ميثود كيفاش كنديروا باش نصايبوا الدياغرام فيكتوريال. هاد لابارتي راه مهمه بزاف. المهم غادي نخدم على هذا نفس لا ميثود. بالنسبه لا ميثود راه ما كتبدلش، غير هو هنايا كيوليو لي تونسيون كومبوزي. بالنسبه للايطوال تريونغل كيوليو تونسيون كومبوزي في السكوندير ماشي في البريمير. دونك لا ميثود كما قلنا اول حاجه كنحددوا il faut identifier les tensions aux bornes de chaque enroulement. Tension aux bornes ديال هذا l'enroulement, aux bornes ديال هذا l'enroulement, aux bornes ديال هذا l'enroulement et les tensions aux bornes ديال هاد لي زونغولمون سكوندير. هادو خصني نحددهم، الا غلطتي فيهم السلام عليكم بلا ما تكمل. المهم غادي لا طونسيون هنايا لا طونسيون عندي ايطوال لا طونسيون سامبل غادي يكون هذا هو البوان هنايا غادي يكون البوتونسيال هنا غيكون زيرو حيت البوان لي زونغولمون ايدونتيك. دونك هنايا في ا ماجيسكيل بريمير، في بي ماجيسكيل، في سي ماجيسكيل. او سكوندير شنو عندي هنايا؟ او سكوندير عندي في ماشي في دونك اي. عندي هنايا عندي هنايا هذا البوان هو ا وهذا البوان هذا هو سي. دونك هذيك سي لا طونسيون كومبوزي. شنو هي لو بوان اللي حدا لا فلاش؟ هو ا. دونك اي بوتي ا هذا البوان هذا هو سي. دونك اي ا سي. لا دوزيام طونسيون عندي هنايا شنو هي؟ هي او. هذا البوان هذا هو بي، هذا البوان هذا هو ا. دونك بي ا هذا او بي ا. لا دوزيام لا ديرنيير طونسيون عندي كومبوزي هنايا هي سي. دونك هنايا سي بي يو سي بي. داكوغ. دونك هادو ملي كنحدد هادو مزيان وكيكونوا صحاح ديك الساعه تيكون الدياغرام فيكتوريال ساهل باش نحددو. بالنسبه للرابور دو ترانسفورماسيون باش شنو هو الرابور دو ترانسفورماسيون اصلا؟ هو كيساوي لا طونسيون كومبوزي او سكوندير يو ا بي باغ اكزومبل سور لا طونسيون كومبوزي او بريمير يو ا بي ماجيسكيل. باش عندي سيبوزون عندي ان دو سبير ان سبير في البريمير ان دو سبير في السكوندير. داكوغ. دونك غادي يكون عندي هذا هو الرابور دو ترانسفورم اون فونكسيون ديال لي طونسيون كومبوزي. هنايا il suffit d'utiliser l'équation colonne باش نحدد باش نشوف كيفاش شحال كيساوي اون فونكسيون دي نومبر ديسبير. دونك شحال كيساوي هذا اي ا بي ابارتيغ من الشيما شحال كيساوي؟ نورمالمون عندي ليكواسيون ديال لا بروميير كولون. ليكواسيون ديال لا بروميير كولون شنو هي؟ عندي اي ا سي شحال كيساوي؟ كيساوي ان 2 اي ا سي على في ا كيساوي ان 2 على ان 1 بلا ما ندير على في ا غندير ديريكت فوا في ا هنا. وعندي اي ا سي شحال كيساوي؟ راه هو راه لا فالور افيكاس ديالو مع اي ا بي راه هي نيت. دونك هاد اي ا بي شحال كيساوي؟ غادي يكون ان 2 سور ان 1 فوا في ا سور في ا يو ا بي شنو هو راسين 3 فوا في ا. دونك في ا مشات مع في ا بقات شنو؟ بقات ان 2 على ان 1 سور راسين 3. دونك فينالمون كنلقاو لو رابور ايكال 1 sur 3 racine 3 n2 sur n1. هذه هي l'expression ديال الرابور دو ترانسفورماسيون pour un transformateur triphasé étoile triangle. هذا بالنسبه للرابور. بالنسبه للدياغرام فيكتوريال كما قلنا اول حاجه كنبدا بها كنتراسي لي طونسيون سامبل في البريمير. كنتراسي لي طونسيون سامبل في البريمير في ا في بي في سي ماجيسكول. دونك غادي يكون في ا هو هذا يعني ليغوي ديال مينوت. هذا هو في ا ماجيسكول. في بي يعني ديكالي دان انغل دو بي سي 3 اللي هي 120 دوغري يعني بحال كاين هذا في 12 هذا في 4 يعني كتزيد ديما 4 السوايع. دونك هذا هو في بي ديما فيكتور. كندير لي فيكتور ما ديرش في ا يعني كنهضروا على لا طونسيون ما كنديرش لا فالور افيكاس ما كنديرش لي فيكتور. ولكن هنايا ديغرام فيكتوريال ضروري خص دير لي فيكتور. وعندي هنايا في غران سي في سي ماجيسكول. دونك هادو هما لي طونسيون سامبل. عندي ايطوال في البريمير جي با بوزوان دو تراسي نقدر نتراسيهم نقدر ما نتراسيهمش. بالنسبه لي طونسيون كومبوزي في البريمير شنو بقى لي؟ بقى لي نتراسي هاد لي طونسيون كومبوزي هادو يو ا سي يو بي سي يو انسي دو سويت. اول حاجه كنديرها هنا هو كنشوف كنحدد اشنو هما لي طونسيون اللي اون فاز. عندي يو ا سي اون فاز افيك في ا غنكتبهم هنايا يو ا سي اون فاز باش ديمونطري كيفاش حتى لقيتي داك دياغرام فيكتوريال يو ا سي اون فاز افيك في ا. وعندي يو بي ا اون فاز افيك في بي. وعندي يو سي بي اون فاز افيك في سي ماجيسكول. دونك هادو هما لي كونديسيون اللي خصني نحترمهم بور اون دواج ريسبكتي هاد لي كونديسيون باش نتراسي دياغرام فيكتوريال. بالنسبه عندي هنايا في تريونغل دونك خصني نتراسي تريونغل يعني هاد لي طونسيون كومبوزي اللي كنشوف غادي يخرجوا ليا يعني خصني نتراسيهم يكونوا تريونغل يعني بحال هكا يعني خصهم يكونوا تريونغل. وهذاك التريونغل اللي غنتراسي هنايا كيفاش غادي يكون؟
يعني كيفاش غادي يكون؟ يعني غادي عندي اي اس سي اون فاز افيك في ا، ها هي في ا، هذه هي في ا. باش نطراسي اي اس سي اون فاز معاها سوا غتجي بحال هكا. يعني باش نطراسيها بحال عندي في ا هنا، عندي هنا هذه هي في سي، وهذه هي في، هذه في ا، هذه في بي، هذه في سي. يعني هذيك اي اس سي غادي تكون يا اما بحال هكا، ياك، هذه غتكون بحال هكا، اولا تكون الهاد ديال في ا. يعني كاينين جوج لي بوسيبيليتي تماك، ولكن اين وحده اللي غادي نختار. واش نديرها بحال هكا مثلا، هذه هي في ا، هذه هي في بي، وهذه هي في سي. غير حنا غير كناناليزيو دابا. هذه هي الا درتي راه كلشي هم اون فاز افيك في، لا هذه لا هذه، ولكن اين وحده اللي غادي نختار. هذه هي اي اس سي. دابا اي اس سي ملي تنقول هذه هي اي اس سي، يعني هذا البوان هذا هو ا، هذا البوان هذا هو سي، لو دوزيام ليتر تيكون حدا لوريجين، ليكستريميتي تيكون حدا لو برومي، يعني لا بروميير ليتر. هذه هو ا، دونك هذا هو ا، هذا هو سي. دونك يا اما يكون عندي اي اس سي، يا اما يكون من هنا وهنا، يعني غيكون السي في الخمسة وهذا في الواحد، او لا يكون في السبعة، اللي يكون سي في السبعة و في 11. يعني كاينين جوج لي بوسيبيليتي، وحده اللي غادي نختار غنشوف على حسب لا كونديسيون سويفون. عندي اي بي 1 اون فاز افيك في بي، اي بي 1 اون فاز افيك في بي. فين هو في بي؟ هو هذا. الا اختاريت يو اس سي هنايا، الا اختاريت يو اس سي هنا، بي غادي يجي هنا، ياك. كيفاش غيولي اي بي 1؟ ها هو اي بي 1، اي بي 1 واش غيكون اون فاز مع في بي ولا مع في سي؟ غيولي مع اون فاز مع في سي. على المشكل. دونك هنا دونك خصني ندير به هنا، خصني ندير به هنايا باش يولي اي بي ا، ها هو اي بي ا، باش يولي اي بي ا اون فاز افيك في بي، اون فاز افيك في بي. ماشي ندير هاد دونك هاد سميتو دونك هاد يو سي ار اللي درت في الاول خصو يكون هنا. دونك خصو يكون بحال هكا. دونك باش يولي، دونك غادي يكون يو سي ا هو هذا، و بي هو هذا. هذا هو يو سي ا، حيت هذا هو يو سي بالنسبه ل يو اس سي، زعما يو اس سي هذا هو البوان ا، هذا هو البوان سي. و بي هنايا باش يولي يو بي ا، يو بي ا اون فاز مع في بي. فين هي في بي؟ هي هذه. دونك هذا هو التريونغل اللي صحيح. هذا هو يو بي ا، فيكتور ديال يو بي ا، وهذا هو البوان بي. وبالتالي الا يعني غنلقاو اكزاكتومون يو سي بي، هذاك لا طونسيون، لا ديرنيير طونسيون فاز افيك في سي. فين هي يو سي بي؟ هي هذه، هذه هي يو سي بي. عندي يو سي بي هي هذه. دونك التريونغل راه لا سوم دي فيكتور ديالو ايكال زيرو، راه باين. دونك هذا هكا كنصايب التريونغل. الا عندي تريونغل في السكوندير، كان عندي اي اس سي، كنشوف غير فين غادي تكون في الاول، واش هنا ولا هنايا. من بعد كنشوف لا دوزيام كونديسيون، يعني غير جوج لي كونديسيون الا عندك راه كافيين باش تصمم سميتو. الاخرى راه كتيدونتيفيها، كتستمع شحال، يعني راه كتكون باينه. هذا هو الدياغرام فيكتوريال هنايا. وهادو لي طونسيون سامبل، لي طونسيون سامبل، لي طونسيون كومبوزي. لي طونسيون سامبل كيفاش غادي يكونوا؟ هما هادو. هذه هي ياك، هذا هو البوان ا، دونك هذا هو في بوتي ا. عندي البوان بي هنايا، هذا هو في بوتي بي، وعندي هنايا في بوتي سي. دونك في بوتي ا شحال الديفازاج بينه وبين في ا؟ راه نفس الخدمه اللي كنديرو اللي درنا قبيل. هنايا عندي 11، فهمتي؟ يعني هاد الديفازاج كامل 330 دوغري، دونك لانديس اوغير تماك ايكال 11 باينه. غادي نديرو هادو باش تفهموا مزيان هاد الشيء. غنديرو هاد الجوج هادو نديروهم باش حيت مهم داك الديفازاج باش نعرفوا، باش بالنسبه لهاد ليكزارسيس هادو. لوبجيكتيف الكوبلاج راه بالنسبه للكوبلاج راه باين، ايطوال تريونغل، ايطوال في البريمير، تريونغل في السكوندير. بالنسبه لهم بجوج، بالنسبه لي ترانسفورماتور بجوج. باقي لنا غير دياغرام فيكتوري غادي هو اللي غنديرو دابا. اول حاجه عاوتاني باش نصايب الدياغرام فيكتوري بالنسبه لهادو، شنو غندير؟ غنحدد عاوتاني لي طونسيون. شنو هما شنو هي هاد لا طونسيون بالنسبه لهذا هو ترانسفورماتور تي 1. هادو راه غير عاودتهم هنايا، راه هما نيت. هذا هذه هي في ا، في ا ماجيسكول، في ا، في بي، وعندي هنايا في سي ماجيسكول. هادو باينين لي طونسيون سامبل اللي عندك ايطوال. بالنسبه للسكوندير عندي عاوتاني تريونغل غيكونوا لي طونسيون او بارون ديزونغولمون لي طونسيون كومبوزي. عندي هنايا هاد البوان هذا، شنو هو اللي حدا لا فلاش؟ حيت هاد الطونسيون هي اللي غتكون فاز مع في ا. شنو هو هاد البوان هذا؟ هاد البوان غتمشي هو سي، دونك يو سي. شنو هو هاد البوان الثاني؟ هو ياج هو ا، دونك يو سي ا اون فاز مع في ا. عاد نشوفوا عاوتاني هنا هاد الدوزيام طونسيون. شنو هو هاد البوان هذا؟ هو ا، دونك يو. هاد البوان هذا شنو هو بي، دونك هذا هو يو ا بي. لو دوزيام لا ديرنيير طونسيون شنو هي؟ هاد البوان هذا هو بي، دونك يو
بي وهذا البوان هذا هو سي، دونك اي بي سي. ابري افوار ديتيرميني هاد لي طونسيون هادو كلشي داكشي ملي جاي من بعد راه تيكون ساهل. يعني باش نطراسي الدياغرام فيكتوريال، كيفاش غادي يكون الدياغرام فيكتوريال، راه غادي نطراسي عاوتاني هاد لو طونسيون سامبل في البريمير اللي هما دي فازي دان لونغل دو بي سي 3. هادشي باين غتستعمل المنقله وترسم كلشي هذاكشي. بالنسبه لهذا عاوتاني هاد التريونغل هذا اي سي ا، اي سي ا غادي يكون فاز مع في ا. يعني كما قلنا عاوتاني كما قلنا قبيله، يا اما غادي يكون الهاد الجي ديالو بحال هكا، يا اما غادي يكون بحال هكا. يعني غيكون اي سي ا داير بحال هكا، يعني من 5 ل1 او لا من 7 ل11 بحال هكا، يعني لهاد الجي ولا لهاد الجي. باش غنعرف غنشوف عاوتاني نجرب، غادي نجرب هنايا باش يبان لينا مزيان. هذه هي في ا، وهذه هي في سي، وهذه هي في بي. حنا مزربانين فين غنديرو لي دو بوسيبيليتي في ا في بي في سي. دابا عندي شنو عندي هنا؟ عندي هنايا يو سي ا اون فاز مع في ا. ها هو يو سي ا، هاد المره نديرو بحال هكا، هذا هو يو سي ا ياك. نديرو يو سي ا هنايا، الا درنا لهاد الجهه شنو غيوقع؟ و بي الا درتيه بحال هكا بي غيجي في 9، يعني من الوحده هنا هذه راها شنو هذه 5 الوحده، الاخرين غيجي خصها ديما بيناتهم انا غيجي بي غيجي في 9، يعني بيناتهم ديما 4. 5 بلس 4 راه 9، يعني هادو عاوتاني بيناتهم 4. دونك انا هو اس الا درتي بحال هكا غيجي بي هنايا، اشنو غيولي؟ غيولي اي ا بي. فين هو اي ا بي؟ هذا هو ا، وهذا هو سي، وهذا هو بي. اي ا بي فين هو؟ غيكون بحال هكا اونفاز مع ياش؟ مع في بي. دونك راه صحيح حيت اي ا بي راه اونفاز مع في بي. اما الا درتيه بحال هكا من 7 ل 11، يعني في 7 ل 11 درتي هنايا يو سي ا، هذا هو السي هذا هو ا، بي غادي يجي في 3، يعني بي غادي يجي في 3 هنا. غيكون اي ا بي كيفاش غيكون اي ا بي؟ ها هو اي ا بي غيولي اون فاز مع في سي، مابقاش اون فاز مع في بي. اور الشيما عندنا راه عند اي ا بي خصو يكون اون فاز مع في بي. دونك لا كونفيغوراسيون اللي هي كوريكت هي هذه، خصو يكون ا في 5 والسي غيكون في 1 وبي غادي يكون في 9. دونك هذه هي لا كونفيغوراسيون اللي صحيحه تما. دونك غادي نطراسيه هنايا. هذه غير اناليز كديرها باش تعرف فين غادي تحط مزيان، فين غادي تحط لي فيكتور تما. دونك هذاك اي ا يو سي ا غادي يكون بحال هكا، هذا هو يو سي ا. هذا هو يو ا بي، هذا 9، هذه هي 9. وراه كنقسم كيفاش راه كنقسم ديك من الاحسن بور دي ريزون دو سامبليفيكاسيون كنقسم هذوك الدوائر كاملهم كنقسمهم دي زونغل دو بي سيلسيوس، يعني 30 دوغري. دونك هذه هي يو ا بي، وعندي هنايا لا ديرنيير طونسيون هي يو بي سي اللي غتكون هذه هي، حيت الا كان هذا هو البوان بي، وهذا البوان ا، وهذا البوان سي. يو بي سي غادي يكون اون فاز مع شتي غادي مع في سي. دونك هذا هو لا كونفيغوراسيون اللي صحيحه. في هذا لوكا شحال غيخرج لينا في الانديس اوغير؟ هذا هو البوان ا. فين هو في بوتي ا؟ في بوتي ا غادي يكون هو هذا ياك، غادي يكون هو هذا، يعني من لوريجين للبوان في بوتي ا. هذا هو في بوتي ا، هذا هو في بوتي سي، في بوتي سي، وهذا هو في بوتي بي غادي ديريكت ل 9. في بوتي بي بيناتهم ديما حتى هما تريفاز سيستم تريفاز، حتى هما تيكونوا سيستم تريفاز. دونك شحال هنايا في الانديس اوغير؟ عندي هنايا 12 وعندي هنايا 5، دونك 5 ماشي 6، يعني 5. دونك اي ايغال 5. هذا هو الانديس اوغير بالنسبه لهذا ليكزومبل هذا. نشوفوا لو دوزيام اكزومبل. بالنسبه لو دوزيام اكزومبل شارج التليفون، المهم انزل عليه دغيا. بالنسبه لو دوزيام عندي لانديس اوغير هنايا 5. هذا نشوف واش هي، حتى هو الايطوال تريونغل ولكن ماشي بحال في لانديس اوغير. اشنو عندي هنايا؟ عندي في ا، عندي في بي، عندي في سي. عندي هنايا شنو عندي هنا؟ لي طونسيون كومبوزي مختلفين بالنسبه ماشي بحال هذاك التريونغل اللي ديال تي 1 ديال تي 2. عندي هنايا هذا البوان شنو هو ا، هذا البوان هذا شنو هو بي. دونك هذه هي يو ا بي. لا دوزيام طونسيون اللي عندي هنايا هذه بي وهذه سي، هذه بي سي، وهذه لا ديرنيير عندي سي وعندي هنايا ا، هذه راها هي ا. دونك يو ا سي. دونك باش عاوتاني بنا، يعني يو ا بي غتكون فاز مع في ا، يو بي سي غتكون فاز مع في بي، يو ا سي غتكون فاز مع في سي. فين هي يو ا بي؟ يو ا بي يعني ديما يو ا بي هي هذه غتكون عاوتاني ديما غتكون يا اما من 5 ل1 او لا من 7 ل11، يعني غتكون هكا، غتكون محطوطه بحال هكا، او لا هنايا باش غنعرفوا عاوتاني لا كونديسيون سويفونت. الا حطيتي يو ا بي هنا غنديروا عاوتاني نفس الخدمه هنايا.
غنديروا نفس الخدمه باش ما تغلطش. من الاحسن دير هذا الشيء بحال هكا. الا هذه هي في ا، هذه هي في سي، وهذه هي في بي. هذه اي ا بي. الا درنا اي ا بي من الوحده، من الخمسه للوحده بحال هكا. الا درتيها بحال هكا راه اون فاز مع في ا، هذه هي اي ا بي. الا درتي ليها بحال هكا اوتوماتيكمون السي غيجيك في التسعود. الا جا السي في التسعود اشنو غيوقع؟ غادي يولي يو بي سي اللي هو، حيت هذه هي بوتي ا وهذه هي بوتي بي. يو بي سي فين هو هذه غيولي يو بي سي اون فاز مع في بي. وهذاك الشيء اللي بغينا حنايا، يو بي سي خصو يكون اون فاز مع في بي. علاش ما خصكش دير اي ا بي لهاد الجي؟ نشوفوا لو دوزيام كا. دونك هذه هي اللي صحيحه. نشوفوا اي، عندي هنايا في ا، عندي هنايا في بي، عندي هنايا في سي. ما كنديرش لي فيكتور باغي نزرب شويه التليفون تيشارجا. المهم بالنسبه لهذا، الا درتي اي ا بي بحال هكا، عندي هذا هو البوان ا، هذا هو البوان بي، هذاك السي غيجي في 3. غيولي اي بي سي فين هو؟ ها هو اي بي سي. اي بي سي هو هذا غيولي بحال هكا اون فاز مع في سي. ما بقاش اون فاز مع في بي، حنا بغينا يكون اون فاز مع في بي. اي بي سي خصو يكون اون فاز مع في بي. هذه هي الميثود اللي كنديرو. ما كاينش شي حاجه اللي هي. دونك غادي يجي هذاك غادي يجي يو ا بي هو داير بحال هكا. دونك هذا هو يو ا بي، هذا البوان ا، هذا البوان بي. والسي غادي يجي ديما زيد هنا 5 بلس 4 على 9، ديما زيد 4 بيناتهم، ديما 4. دونك هذه هي السي. دونك هذه يكون يو بي سي فاز مع في بي، راه كتشوفها باينه تماك. و يو بي سي و اي ا سي غادي يكونوا فاز مع في سي، باينه تما. دونك يو سي ا، هذه راها قبيله راه درنا غلط هنايا. جو ميكسكوز هنايا راه ماشي اي ا سي، يو سي ا. يو سي ا هذه سيتي موفيز ايرور، هذه سيتي موفيز ايرور، ما خصكش ديرها. دونك هنايا يو سي ا وفاز مع في سي. المهم هذا ملي كنخرجوا هادو كاملين غادي نخرجوا ليكتونسيون سامبل راه بين ديك الساعه في بوتي ا، في بوتي بي، في بوتي سي. دونك في بوتي ا شحال غادي يكون الديفازاج؟ شحال غادي يكون ديك الساعه الديفازاج؟ يعني واحد الوحده. دونك لانديس داك الديفازاج راه 30. دونك لانديس او ايكال 1. دونك عندي لانديس او ايكال 1، لانديس او ايكال 5. دونك بالنسبه لينا هنايا هادو كاينين في ميم جروب دانديس او، كيما شفنا كاينين دي جروب دانديس او. فين هما هادوك لي جروب دانديس او؟ كما كنشوفوا هنايا كاينين لي جروب دانديس اور. مثلا لا ترانسفورماتور اللي عنده لانديس اور 1 مع ولا اللي عنده لانديس اور 5 نقدروا نديروا لهم لا ميزون باراليل. يعني نديروا لهم لا ميزون باراليل. يعني مثلا سيبوزون واحد ما بقاش كافي باش يعطينا البويسونس باراليل ديالو، ما كافياش نزيدوا معاه شي واحد اخر، ولكن خص يكونوا لي كونديسيون دو ميزون باراليل. خص لي ترانسفورماتور دوار تيتر اليمونتي سو لا ميم تونسيون، يعني ميم ريزو شتيهم اليمونتي بنفس الريزو. هما لي كونديسيون ا ريسبكتي. لي رابور دو ترانسفورماسيون il faut qu'ils soient identiques، خصهم يكونوا ايدونتيك لي رابور دو ترانسفورماسيون افيد. وبالنسبه لي كونديسيون اخرين تسند دو سيركوي يعني خصها تكون المهم ما تفوتش 10%. ميم انديس اورير كوبلاج، يعني ميم انديس اورير او لا كوبلاج او ميم انديس اورير دو كوبلاج او لا انديس كومباتيبل. يعني لي انديس كومباتيبل هما هادو. الا عندهم كلشي 5 في الانديس اورير ديرهم اون باراليل. عندهم مثلا واحد عنده 5 واحد عنده يقدر ديرهم اون باراليل، ولكن ما ينفعش دير شي واحد عنده مثلا 5 مع 11. دونك هنايا بالنسبه باش ندير لا ميزون باراليل شنو غنخصني ندير؟ اشنو خصني ندير؟ غنشوف على حساب لانديس اورير. كنشوفوا هذوك لي بوين اللي عندنا هنايا. اشنو كنشوفوا بالنسبه للترانسفورماتور الاول؟ نبداو بالاول. عندي سي هنايا، فهمتي؟ هذه هي سي ا مثلا ديال الترانسفورماتور، هذه هي سي ا. سي 1 il correspond، عندي سي، هذه هي السي ديال الترانسفورماتور. سي 1 il correspond ا 2، يعني لا بورن ا ديال الترانسفورماتور تي 2. دونك غنليها مع ا 2. عندي هنايا ا 1 ا ديال لا بورن ا ديال الترانسفورماتور الاول غادي خصنا نليوها مع بي ديال الترانسفورماتور الثاني. وعندنا ديرنيير بي 1 خصنا نليوها مع ياش مع هذه راه اش من بورن، هذه سي ديال الترانسفورماتور يعني سي 2. دونك هادو هما لي كونديسيون دو كوبلاج. دونك لا كونديسيون دو كوبلاج خصني هاد سميتو لي يعني سي 1 نليها مع ا 2 نليها مع نفس الفاز، نليها مع نفس الفاز. مزيان. دابا نحط معايا حدايا هادو سميت دابا ديك ا جايه من لا بروميير لين ياك. دونك غادي نليها مع لا بروميير لين باش لا بروميير لين، هذه هي لا لين ا. و بي جايه من لا دوزيام لين غتولي لا دوزيام لين. سي جايه من لا تروازيام لين غتولي في لا تروازيام لين ياك. دونك بالنسبه لهادو عندي هنايا ها هما لي كونديسيون. سي 1 مع ا 2 فين هي ا 2 سينيا مع سي 1. دونك لا لين 3 سينيا مع لا لين 3. ا 1 مع بي 2 فين هي ا 1 ا 1 في لا بروميير لين مع بي 2. دونك خصها تكون مع في لا بروميير لين. باقي لنا بي 1 مع سي 2 فين هي بي 1 في لا دوزيام لين سي 2. دونك نديروها في لا دوزيام لين. دونك هذا هو لا ميزون باراليل ساهله ما فيها حتى شي حاجه. باقي لنا الكوبلاج ديكزاك غادي نديرو في واحد الفيديو ان شاء الله. ولا ندير شو المهم نشارجي بهذا التليفون.